نازل ب Clock Tower وفي بوشي squad، طلعت الرفراف وركبت له للاول جناح، نزلته على السريع واجالي صاحبه الفزيع طالع لعندي على الدرج ركض، فقلت له عود على السريع الدنيا برد. من بعدها بشوا علي رفقاته، فطلعت الشامي وحركاته، نزلت الاول وبربرته والاخير بعته لحضن مرته. قضيت على ال squad كامل وكملت ال game، ولقيت واحد عم يطير قلت له دخيل هالعين، سناولته بهدين على الطاير وطعمته اكلة فطاير. وهون فازع لل revive تبعنا وبش علينا الاول، وقلت له مصاري ما معنا، كلخته هدين وسناولته ولحقت فيه مرته. ومن بعدها فزعت لاخي، لقيت واحد راقد وحنكه مرتخي، سناولته بهدين على الطاير وقلت له وين رايح يا شاطر. ومن بعدها انا رايح يمين شمال، طلع بوشي واحد غدار، مين هو يا حزركم؟ ايوه الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. على السريع طلعت البارفال وقلت له عود يا man، سناولته بهدين وطيرت له الخوذه. ومن بعدها ضل اثنين وبناخذ ال game بسهوله. سناولت الاول وهو مناطط والثاني لطيت له وقلت له نبئ راسك يا شاطر، سناولته ب headshot ين ونهيت ال squad يا زين. وهيك بنكون اخذنا ال booyah ومعي 18 kill. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكن بفيديو جديد. سلام.